فنانة اتشهرت على الساحة المصرية والسورية والعربية ولها أعمال درامية مميزة. الفنانة كندا علوش اتولدت في سوريا ودرست الأدب الفرنسي في المرحلة الجامعية، وبعد كده انتقلت لدراسة النقد والدراسات المسرحية في المعهد العالي للفنون المسرحية، وبدأت مسيرتها الفنية كمساعد مخرج في المسرح والسينما، وقدمت عدد من الأعمال المسرحية والسينمائية قبل ما تدخل عالم التمثيل. وكان الظهور الأول ليها على شاشة التلفزيون في مسلسل أشواك ناعمة في سنة 2005، وبعد كده شاركت في عدد من الأعمال الدرامية والسينمائية وحققت شهرة كبيرة. الفنانة كندا علوش اتولدت في 27 مارس 1982. في 2005 كانت الانطلاقة الحقيقية لكندا في عالم التمثيل، وده لما شاركت في مسلسل أشواك ناعمة. وفي نفس السنة قدمت أحقاد خفية، واتجوزت مرتين. المرة الأولى كان من الكاتب والمخرج السوري فارس الذهبي، وانفصلوا بعد 8 سنين جواز، وبعد كده اتجوزت الفنان عمرو يوسف، وتم تكريمها في مهرجان أوسكار ERT عن أعمالها المتميزة في موسم 2013، وجائزة الإبداع والتميز في مهرجان الدراما العربية عن دورها في مسلسل نيران صديقة. ومن أعمالها في 2006 شاركت في مسلسل حسيبة، وفي 2007 شاركت في عدد من الأفلام والمسلسلات زي مسلسل سلطانة، ومسلسل ظل امرأة، ومسلسل فجر آخر، والمسلسل الاجتماعي ونون العصر. في 2014 شاركت في المسلسل الكوميدي دلع بنات وفيلم لا مؤاخذة، وفي 2015 في مسلسل الغموض والخيال والتشويق العهد والكلام المباح، ومسلسل الجريمة والإثارة ستيفا. أما في 2017 شاركت في المسلسل الدرامي حجر جهنم، وفي الجزء الثالث من سلسلة المسلسل الرومانسي أهل الغرام، وفيلم الأصليين. وشاركت في المسلسل الإذاعي توم وشيري، واقتصرت مشاركتها في 2018 كضيفة شرف في المسلسل الكوميدي 7 صنايع.